انا ما نقدرش يكون هكذا الحال وما نطلعش، impossible. انا غير نسمع باللي كاين ثلج راح يطيح نطلع direct. Alors السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا bien. اليوم رانا ال 1er avril، la saison تاع الربيع، mais ليك الشريعة كيف راهي بزاف شابه. ثلوج في كل مكان، الحالة راهي كامل بيضة عليك ما شاء الله. اللي ما جاش هاد la semaine راهو يراطي. donc راني داير فيها جولة لهنايا نصور لكم واش كاين بهاد الاوزمو اللي جبتها جديدة، نشوفوا la qualité وقولوا لي واش رايكم. هذا كيف هذا الهاسكي مريض فيه كيشد ميكرو فيه. برك ان شاء الله كل واحد يخلي بلاصتو نقية bien sûr. على بالنا ال week-end الغاشي كامل يطلع صافي، ساحبوا بعضاكم، حنا كامل رانا من الشعب هذه ساعة في هذا. مشيت حسب شغل المدخل هذا ليك شجرة منا شجرة منا وفي زوج كبار وطريق في وسطهم. هذه منا نطلعوا الفوق، نطلعوا على وين راهم مسكي، donc نتمشاو شوية منا نعاودو نجيو ياك ليك. بلادنا والله غير شابه. ليك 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 رجليا كيفاه tellement تلج راه بزاف، الله يبارك، خيرات كبيرة. نديرو ندخلوها في الثلج هكذا، نديرو هكذا باش تبان bien. نطلعو شوية كاميرا هكذا ونروح نوقف. شحال كبيرة، مش عارف ولا راني نبان، راني نبان. راني نتمشى ونطيح، راني نتمشى ونطيح. بزاف شابة راهي ليكا بلاصة هنا magnifique. نديرو هكذايا، نغرسو هذه الكاميرا هنا في الثلج، نديرو لها هكذا، شوف معايا. ايوا جي لهنا انت وصحابك، عندكم طابلة بها بالكراسة. شوف كان موراهي طاح الثلج بزاف ليك كراسة قريب ما يولوش يبانو. sinon تجي لهنايا انت وصحابك تريحوا ولا en famille، تستمتعوا بالوقت ديالكم. bien sûr الحاجة المهمة كامل كي تجي رايح les poubelles يترماو في الاماكن المخصصة. هذه ليك ليك رايح موراه كاع عليك. عمري سديتو، عمري سديتو. باب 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 باب. دا كرسي. هذا الجامع مسجد النور، الله يبارك كبير. شوف الكرسي هذا واش بقى فيه. هذايا هذا par exemple كرسي هذا واش بقى يبان كرسي ليك غطى بالثلج. هذا واش بقى يبان في الكرسي. هيا روح روح. شو انت من جهة وانا من جهة باش ما تدورش. دور دور سانطه. تزلق مع الثلج. دور. حصلت. راهي مغلوقة. وش شم دي معايا. هيا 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 هيا. فهمت واش.